هاتف النقال خسرني اتصل حالك يا محبوبي، هاتف النقال خسرني اتصل حالك يا محبوبي، هاتف الهزاز لي عندي والاسم قاتل وعرنوبي، اتصل بك هاتف الشارع خايف الحسة ترابيني، والبطاقة ما تكفيني نورس وحياج جبريني، اتصل بك والرقم عندك سر ما حد بيسطيني، كم رسالة قريتها منك ولا صوتك ما يسليني، اتصل بك والرقم كاشف يوم تشلكم تزنيني، لو لقيتك بالدرب خاطب كنت ارسك بين اليديني، والسبب مبليس والهاتف هو لي عازم بيديني، يوم قبل ما عندنا هاتف نلتقي كل ساعة توحيني، نص ساعة في الدرب واقفكم تكلم بالمحبيني، والمحبة ما تبي هاتف بس تكفي نظرة العيني، يوم انا سويت الهاتف اتصل كل ساعة توحيني، اتصل عالبيت ما يخالف ما خسارة المحبيني، يوم جت فاتورة الهاتف قفت انا غرقان مديني، كهرباء والماي بعداد الوبا تغسيل ليديني، رحت عند البنك بسدد والمدير غضبان ومشدد، والمحاسب ما رضى يسدد كمبيوتر قاعد يرابي، ليش تنجف شوبه وشبابي وشوف وجهك منظر اباي، صار اخبر سفة جرابي وليش تنجفني وانا صابي، منطقة السحمة وانا رابي وما سكنت بخيام وخرابي، يا المحاسب ذا العمل نية يوم قبل عشنا على حضية، والزمان اليوم حرية كلنا من شوبة وشبابي، والشباب اللي معه هاتف سن 10 سنين انا عارف، قام يصورني وانا خاطف والدموع تصب من عيني، قاعد في البنك يومين وما سمعت حد يناديني، يوم جا الفراش يناديني قلت له عطشان وسكيني، قابلي ما يفصح عن صيني وقمت اشرب الماي وافكر، والدموع تصب من عيني اشهد الفراش ما قصر، جاب قهوه وموز والسكر والجزر فندال ومقشر، والعسل في عمان متوفر هو صابي المحبيني، والمحاسب ما ابيك تزعل انت مثل الماي والسكر، انت واحد من المحبيني، والمدير يا ناس ما قصر، والمدير يا ناس ما قصر، شافني شايب ومتعثر، شافني شايب ومتعثر، قال يوقع حال الفيني، يوم خرجت من البنج متفشر حسبون الناس مستشور، كل واحد لازم يفكر والسبب من القرض والديني، رحت للدكان وافكر في صبع البهيم متكفر، في صبع البهيم متكفر، اشهد التاجر بلا قصر، واشتري ثمن واصبر دفتر بالحساب 200، يوم اشل طاح والدعذر والسبب من القرض والديني، يوم قبل حمار واسافر البعير وحمار متكشر، في الجبل طايح ومتكسر بالظهر ورجول ويديني، لقيتي واحد بالدرب خاطف قال مالك يا ولد خايف، قلت له خوفي من الهاتف كهرباء والماي 50، قال ادلك يا ولد خايف روح مستشفى المجانيني، رحت للدكتور لي واصف ما معه علاج يداويني، قال لي عوقك من الهاتف والسبب من قرض والديني، ما عرفت قصة الهاتف الهنكري خلى مسكيني، روح عنه وترك الهاتف يا شويبة ما تهديني، ريحتك بخرمان والصخبر وانت خابر نوبة تهديني، لو صغير السن واتمختر كان بالمرة تداويني، عاجب التشيبة المنظر والجميمة مغطية العيني، ما اريد علاج من دختر اسأل الله يكون يشفيني، يا شباب اللي معه هاتف لا تلعبوا بالمياديني، العمل مسوى اذا الهاتف الاتصال ما بين الاثنين، والمحبة ما تبي هاتف ما تصادق بين الاثنين، مثل واحد بالدرب خاطف
تشوف تسمع وما تشوف بالعيني. يوم انا سويت ذا الهاتف واشتهر هزاز ما عارف، يوم هز الورك انا خايف حسب انه اقولنا بيني. يوم سمعت رنات ذا الهاتف ارتجف قلبي وانا خايف، ارتجف قلبي وانا خايف تشتعل في القلب ناريني. يوم سمعت رنات ذا الهاتف يتصل حد من المحبيني، نص ساعة بالدرب واقفكم تكلم بالمحبيني. ما علي من الذي خاطب والسلام برمش ذا العيني، هو مثل بليس اللي خاطب قصدي يفرق بين الاثنيني. مثل كلب في الزرب واقف يلهث وينبعك العيني، وراح عند البيت هو خايف قصدي يفرق بين الاثنيني. قال ابوك مشتري هاتف يتصل البيت ما عارف، مثل كبش في الزرب واقف مثل كبش فوق قرنيني. صرت عند البيت انا خايف يوم ادق الباب ما عارف، اندرولي ذا المحبيني. قال مالك يا ابا خايف عادي لك ما جيت يوميني. قلت لهم سويت لي هاتف اتصل البيت ما عارف، اتصل يا ناس ما عارف مثل ثور في الزرب واقف، مثل ثور في الدرس واقف والخزامة في الخشم ويني. قالي والد ترج الهاتف فالشيوبة مشكلة ويني، راتبك ما يسد يا الهاتف ببقى 55. يوم حنا مسيين ذا الهاتف نتصل كل ساعة وحيني، نص راتبنا إلى الهاتف ببقى الماء وطحيني. قالي والد ترج الهاتف الشيوبة مشكلة ويني، تتصل هذا الرقم جاشف عد محبج عد مبغضيني. هي والشرطة مع الهاتف ويا حشمه بين الاثنين، عاجبتني رنت الهاتف يوم اكلم بمحبيني. ما ابي ورقة وصابون وبطلقت قلب ميتيني، اشتري بجلي يسليني في ظلام الليل وبص، وفي النهار اكلم محبيني. ما ابي جعلة وشارون ولا ابي ورقة وصابون وبطلقت قلب ميتيني، اشتري بجلي يسليني وبطلقت قلب عشريني. في ظلام الليل او باص من نهار اكلم محبيني، نص ساعة في الدرب واقفكم تكلم بالمحبيني. يا وليدي ترج الهاتف صابو شايب مسجيني، راتبه ما يسد الهاتف يشتري روت وجب الزيني، يشتري دخوص وبطاطس والديون كل ساعة وحيني. صرت عند البيت انا عارف الطلب والساعة وحيني، والفقير ما ينفع الهاتف طول عمره يظل بالديني. تم هذا القول من الهاتف واسمحوني يا المسلميني.